ايران تقصف والعراق يقصف والحشد يقصف، خوما ذوك. ايش تترجى من بحثي سابق؟ يعني بحثي سابق ابو عامل وصار رئيس وزراء. تصور يعطي 12% من نفط العراق لترامب، بس رجعنا لرئاسة الوزراء واحنا نتفرج. اذا بينا نبض حسيني، فرغونا من محتوانا. والله احنا شارع مدجن. المفروض الشيعي لا اعطيكم بيدي اعطاء الدليل، هيهات من الذلة. وينها؟ فرغ خزينة، فرغها. وهسه قاعد يقولون اخوان خذوا حذركم، وزيره المالية باتفاق مع بريطانيا تريد تنهزم وتحرق كل المستمسكات من 2003 لهذا اليوم. يا ابو علي لو يجي العباس ابو فاضل ما يتحرك. تركيبه عجيبة، وامه يراد لها تغيير. هسه انا هذا اللي ادري بيه تسمحون بيه، بس خاف ارفع ال dose وتطلعون. شايف مرات واحد مغفل مضحوك عليه ومصعود على شتافه، ومن تحكي على الصنم ماله يزعل. المفروض السياسي الناجح مثل ما انا الكهرباء تنقطع عندي تنقطع عنده، مثل ما انا اكل حصة هو ياكل تغذية حصة، لو لا هو عايش توب. هم اولاد الله على كل.